أهلا بكم، مرحبا بكم. فصل الخريف، فصل البرد، فصل تاع لي سوب، الفصل تاع كل حاجة دافية. هذا هو فصل الخريف. اليوم كما راكم تشوفوا سيداتي، درت لكم من سوب دو ليغوم. هاد لا سوب دو ليغوم هنا درت لكم فوقها شوية زيت الزيتون اللي راح يكون اختياري بالنسبة لأي واحد. نرحب بكم مرة واحدة أخرى ونقول لكم مرحبا بكم. نبدأ لكم الوصفة تاع اليوم اللي راهي لا باز تاعها ولا نقول الأساس تاعها. هي هنا عندي قرعة تاع البحيرة، القرعة كما نقولوا، وإلا تقدر تعوضيها بالكورجيت تاني. هنا كما راكم تشوفوا عندي بصلة صغيرة، بطاطا صغيرة، وطماطم صغيرة يعني متوسطين مش صغار. هاي القرعة فوالا اللي نقدر نقول لكم. هاد الكمية تقدروا تعوضوها بحبتين تاع الكورجيت. عندي الثوم، وعندي الدجاج ولا نقدروا نقولوا العظم تاع الدجاج. نهار لحيتو نهار درت الشاورما وقلت لكم انا نستعملو كي ندير لي سوب. فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا. هذا فيما يخص الخضر. فيما يخص لي زيبيس، انا اليوم درت لكم في طبسي باه يجيني ساهل التقديم. عندي ملح اكيد، فلفل اسود، فلفل احمر حلو، عندي فلفل احمر الحار، عندي الزنجبيل، عندي الكركم، وعندي الكاري سبيسيالمون بولاي. هنا قطعت الخضر تاعي كامل، حبيت نوريها لكم قبل ما نلوحها في القدرة. قطعت كل شيء باه يجيني ساهل، ممكن نجي نميكسيه يجي ساهل. حطيت كل شيء هنايا في لاكوكوط ديالي. دوك تقولوا لي علاه كطيبي في لاكوكوط بزاف، نقول لكم لانها عمليه. ما تشدش بزاف الوقت. نحط لي زيبيس تاعي كامل. هنا عندكم دو بوسيبيليتي في لا سوب دو باسون هذه. عفوا سوب تاع الخضره واش من باسون. عندكم الاولى انه ديروا كيما انا حطيت الخضر كامل ونحط لي زيبيس ونمرقها مباشره. والثانيه تقليو القدره تاعكم شويه ومن بعد تمرقوها. انا درت الماء مباشره ودرت لها زيت الزيتون. هاد لا سوب حبيتها تكون صحيه اكتر ما انه هي جات بنينه صراحه، انا باش نقول لكم، لكن حبيتها تكون صحيه كذلك. يعني ميم اللي عنده الاولاد يقدر يديرها، اكيد ينقص شويه لي زيبيس فقط. هنا بعد ما طابت لي وريتها لكم، لحيت المرسو تاع الدجاج والخضره الاخرى رحت نميكسيها. وريت لكم هنا النعناع اللي انا نورمالمون نحطه في بدايه ونسيته، الوغ سيت نديرو مع الاخر ونميكسيه. والدجاج شوفوا ماهيش كميه كبيره، لكن نلحي هذوك كيما نقولوا المرسوات اللي يصلحوا نميكسيهم مع لا سوب ديالي. فوالا لاستوس اللي حنديرها لكم في لا سوب هذه هي كيما نقولوا دو بوسيبيليتي تاني. عندكم يا اما ديروا كريم فريش ملعقتين الى 3 الى نصف علبه، علاش لا. هذه فيها 20 سنتيلتر لا كريم فريش اللي تمد بنه رائعه. والا فرماج كيما راكم تشوفوا هنا. لا فاش كيري شاف انا ندير الفرماج على لانه الاخرى فيها بزاف شويه الماده الدسمه الغرام، الوغ نيفيتي. هاد لا سوب دو بواسون اكومبانيتها مع راح ندير سلطه تاع المقارون. صادي نديرو ليغوم ونديرو ميم طون شويه لي بات النشويات. هاد النوع اللي راكم تشوفوا فيه هنا تقدروا تستعملوا اي نوع كيما تحبوا. هنا انا واش عندي مكونات كيما راكم تشوفوا قدامي. عندي جزر، وعندي جلبانه اللي كنت ديجا ملحتهم شويه يعني شويه برك ماشي حاجه، ودرتهم يغليو في الماء. لو طون اللي غليت المقارون هما كانوا يغليو. واش عندي تاني؟ الزيتون الاكحل والزيتون الاخضر اللي راكم تشوفوا راهم مقطعين واجدين، نزيد نحطهم في السلطه تاعي. وعندي المايس. فيما يخص هاد الخضر اللي تحطوهم داخل السلطه هذه يبقى الامر اختياري. كاين اللي يحب يدير شويه باغ اكزومبل طماطم، كاين اللي يحب يدير شويه خيار. كل واحد حر. شوفوا هنا جيت نوريكم طون اويل ساح لي الزيت. فوالا نزيد نحط لو طون اويل تاعي. وعندي الفرماج اللي يبقى اختياري تاني. هاد المكونات كامل اختياريه. اللي ما يحبش الطون مثلا يقدر يستغنى عليه، اللي ما يحبش يحط الفرماج ولا ما عندوش يستغنى عليه. انا نوريكم الوصفه وانتم دبروا راسكم. هنا نقطع في الفرماج تاعي مكعبات صغيره. مثلا في هاد لاصالاد تقدروا تغليو حبه ولا حبتين بيض. كاين اللي يحب يسكرفجها، كاين اللي يحب يقطعها دي بتي مورسو، كاين اللي ديكوري فوق كما نقولوا بها على الفوق. تبقى حريه شخصيه. انا قلت لكم مثلكم طريقتي، والامور الاخرى ترجع لكم لكل واحد فيكم. بعد ما درت الخضروات تاعي كامل، شوفوا راني درت طبسي كبير باه تجيني سهله كي نخلط. راح نزيد نحط المايونيز، كذلك تعتبر اختياريه. كاين ناس بالك ما يحبوش يديروا المايونيز، الوغ يقول لك جيفيت المايونيز ما يديرش عادي، يدير صوص فينيغريت نورمال كيما موالفين نديروها، ما فيها حتى اشكال. المهم
كل واحد ياكل بالطريقة اللي تعجبه هو. أنا نوري الطريقة وكل واحد يدير المكونات اللي يحب. نحط الزيت هنا كيما راكم تشوفوا حوالي ملعقتين تاع الزيت. عندي هنايا ملح تاني راح نضيفه. كيما راكم تشوفوا لهنا انا الملح ما كترتش لانه الطون مالح والفرماج مالح والمقارون اكيد غلا شويه ملح الوغ ما حبيتش نكتر. هاد لاصوص فينيغريت تتباع واجده، راح ندير القليل منها انا، واللي ما عندوش ما يحطش اكيد كيما تحبوا. والا تقدروا ديروا صوص فينيغريت تاعكم في الدار تخلطوا لها شويه توم وتجيكم بالبنه. كاين اللي يدير لها الثوم والفرماج ويخلطها، والله صراحه تجي بنينه. درت الخل، واللي يحب يدير قارص يدير القارص، تبقى اختياريه تاني. نخلط المكونات تاعي كيما راهم. انا صراحه هاد لا سالاد واش نحب فيها نموت عليها لانه اول حاجه غنيه ابار النشويات. دوك تشوفوها راهي معمره بالخضره، ممكن نشوفوها شوفوا الالوان، انا نشوف الالوان الزاهيه صراحه، برتقالي والاصفر والاسود وكل الالوان متوفره. فوالا، بالاضافه الى البنه تاعها الرائعه. الو انا درت لكم اليوم لا سوب ودرت لكم لا سالاد تاع المقارون اللي راكم تشوفوا فيها لهنا. دوك نوريكم لي بلا لي دو بلا اللي درناهم اليوم، نقول لكم بالصحه والهنا، وماذا بيا تجربوهم. ماذا بيا تدخلوا شاك فوا لقناتي، اللي تلقى حاجه عجباتو يديرها ويجربها. والله ما ندير لكم حاجه بار اكزومبل ما صلحتليش ولا حاجه مش مليحه، للامانه يعني. أنا نقولكم إلى اللقاء في وصفة واحدة أخرى. دائما مطبخ وتدابير إيناس. سلام.